السلام عليكم، عواشركم بروكا. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ضمن حلويات العيد اقترحت عليكم اليوم واحد الحلوه اللي سهله في التحضير وكتجي كتذوب في الفم. تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. نبداو في المقادير والطريقه في نفس الوقت. عندي هنا 250 غرام ديال الزبده، ضفت ليها كاس ديال السكر، قليل من الملح، واحد ساشي ديال الفاني من وزن 7 غرام. غادي نخلط هاد المكونات بالخلاط الكهربائي باش يذوب ليا داك السكر مزيان مع الزبده. ممكن انكم تخلطوا فقط باليد، غير هو خص داك السكر يذوب مع الزبده مزيان تحصلوا على كريمه. حنا كنخدموا بالخلاط وحنا كنجمعوا الجوانب باش كلشي يتخلط لينا مزيان. ضفت هنا كاس ديال السكر، كاس ديال الزيت، وغادي نواصل الخلط ديالي. غنضيفو 2 اصفار البيض وبيضه كامله. بالنسبه لاصفر البيض فهو كيهشش لينا الحلوه، اما ابيض البيض فهو كييبس لينا الحلوه. اذا هنا درت 2 اصفار البيض زائد بيضه كامله. وغادي نضيف كاس ديال اللوز اللي مطحون وهو خضر، ضروري يكون خضر. كاس ديال اللوز مطحون ومغربل. ولا وضعتو كاوكاو في بلاصه اللوز، كاوكاو خصكم تحمروه، ضروري تحمروه وتطحنوه وتغربلوه. حتى بكاوكاو راها كتجي لذيذه. غادي نضيف هنا 3 معالق كبارين ديال النشا، وواحد ساشي ديال الخميره الحمراء من وزن 8 غرام. وغادي نضيف الدقيق بالتدريج. بالنسبه للعجينه خصها تكون طريه، ونجمعوها فقط بالاصابع. هذا هو القوام ديال العجينه اللي تحصلنا عليه. غادي نقسمها لجوج كريات وغادي نوضعها في بلاستيك وغادي نوضعها في الثلاجه ترتاح ليا واحد نصف ساعه. العجينه الصابلي الا بغيتوها ما تقلصش لكم، اولا خدموا الزبده والسكر مزيان، ثانيا ما تدلكوها، جمعوها فقط بالاصابع وديروها في الثلاجه ترتاح واحد نصف ساعه. من بعد ما ارتاحت غادي نطلقها ما بين جوج بلاستيكات او جوج كاغ ديال الزبده. من الاحسن ديروا البلاستيك لان كاغ الزبده شويه كيعذب. بالنسبه للسمك ديال هاد الحلوه خصها تجي غليظه لاننا ما غاديش نلصقوها من بعد ما طيب. صافي غادي نقطعوها بالمرشم. كل وحده والمرشم اللي بغات. انا هنا فضلت المرشم مربع. مهم ركزوا لي على السمك اللي يكون شويه غليظ لانها مازال غادي تنفخ في الفران لان راه درنا فيها الخميره. صافي غادي نوضعوها في اللاطه حتى نساليو جميع العجينه اللي عندنا. هنا خديت 3 ابيض البيض، داك 2 ابيض البيض اللي احتفظنا به، وزدت ابيض البيض واحد اخر بحرا جاتني هي هذيك. وغادي نضيف ساشي ديال الفاني كتعطينا النكهه زوينه. غادي نخلط هاد ابيض البيض مع الفاني مزيان. خديت رقائق اللوز، وإلا درتو الكاوكاو في العجينه ديروا رقائق الكاوكاو. انا خديت هنا رقائق اللوز، غادي نفرتو شويه بيديا فقط شويه، وغادي نضيف له داك ابيض البيض. غادي نخلطو بابيض البيض. علاش كنديروا هاد العمليه؟ باش من وضعوه فوق الحلوه وطيب لينا داك الحلوه، داك رقائق اللوز
كيجي متماسك مع بعضياتو بداك ابيض البيض، ماشي من طيب لينا الحلوه يبقى يتفرتت لينا داك رقائق اللوز. مهم تبقاو ديروا هاد العمليه كتضمنوا ان داك رقائق اللوز كيجي ثابت لينا على الحلوه. صافي كنخلطوا ابيض البيض مع رقائق اللوز. الخليط كما كتلاحظوا معايا خصو يجي على هذا الشكل، بقاو نضيفوا غير بشويه، مهم ما تكونش خفيفه بزاف وما تكونش يابسه، يعني الخليط يكون ناشف بزاف. من بعد ما شكلت العجينه ديالي كما كتلاحظوا وضعتها في اللاطه، غادي ناخذ داك ابيض البيض حتى في التصبيح، غادي ندهن ديك الحلوه وغادي نوزع عليها دوك رقائق اللوز. اللي بغات دير فقط غير شويه في الوسط ديال رقائق اللوز، يعني بلا ما توزعوا على الحلوه كامله، ممكن انها ديرها غير باش تقتصد شويه في رقائق اللوز باش ما تستهلكش كميه كثيره ديال رقائق اللوز. ولكن من كتوزعوه على الحلوه كامله، من كطيب ديك الحلوه كتاكلوها كتجي لذيذه مع داك رقائق اللوز، يعني كيجي الوجه الحلوه كامل عامر برقائق اللوز. صافي كنوزعوا داك رقائق اللوز بالاصابع ديالنا على الحلوه. الطريقه ديال الطياب، الفران يكون سخون ونخليوها طيب على نار مهيله. دائما الحلويات خصهم يطيبوا على نار مهيله، فقط الغريبه هي اللي ما كطيبش بزاف، يعني عندها 12 دقيقه صافي خصنا نخرجوها من الفران. اما حلويات الصابلي والفقاس، مهم جميع الحلويات خصهم يطيبوا على نار مهيله ونعطيوهم وقت في الطياب باش كيجيونا محمرين حتى من الداخل، كتجي ديك الحلوه طايبه وكتجي لذيذه. ما كنبقاوش ناكلو داك الطحين خضر. الحلوه ديالنا من بعد ما طابات كما كتلاحظوا معايا زينتها بخطوط ديال الشكلاط بيضاء وكحله. الصراحه جات زوينه وجات لذيذه، وليداتي عجبتهم بزاف. راه من صورت معكم هنا راه كلاو منها تبارك الله ما شاء الله. المهم راه خرجت لي اكثر من هذه الكميه، فقط انا صورت لكم هذه الكميه وصافي. نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجبتكم، وإلا عجبتكم الوصفه نتمنى اللايك منكم والبارطاج، والى وصفه مقبله ان شاء الله. واللي باغيه تعرف شحال خرجت لي، راه خرجت ليا انا بالنسبه ليا بهذا المرشم 59 حبه، ولكن كيتختلف على حساب المرشم. شكرا لكم.